allez bien. راني تعطيكم pour la deuxième vidéo واليوم راح نهضروا عن درس مهم بزاف. كيما على بالكم هضرت لكم ديجا على درس على لي زادفيرب ونورمالمون طول فيها باش ندير دي فيديو يوتيوب. بصح انايا كيما على بالي بلي الناس في الجيري دوكا لي زونفون راهم اون اكزامان سورتو لي 5 اني، دونك انا راح نبازي على هاد لا كاتيجوري تاع لي 5 اني ومن هادو الحوايج لي 4 اني يستفادوا منهم لي ستوديون بروميير اني ستوديون اي تو سا. انا حبيت نعطي j'ai même pas eu le temps de le montage et tout. حبيت vraiment rapidement ندير لكم des leçons comme ça parce que les examens تستفادوا منهم. comme ça je vais enchaîner vidéo مورا فيديو comme ça تتفهموا parce que ان شاء الله برك مع لا كونيكسيون ماشي يجيونا كيف باش كي نحطهم ما يطولوش دكاع. فوالا البارح عطيتكم على الحال كي لادفيرب و فريمون سي ان درس ساهل ومهل comme si j'expliquais mieux en arabe. Comme ça, bien, mais je ne sais pas si difficulté en français, tout ça. C'est pas un problème d'expliquer en arabe. اليوم راح نهضر لكم على les adjectifs كما نقولوا هي الصفة. كما قلت لكم البنات اليوم راح نهضر لكم على les adjectifs معناها les adjectifs معناها الصفة. les adjectifs البنات عندنا زوج تاع الأنواع. بون البنات كما قلنا لي زادجيتيف عندنا دو تاع الانواع، عندنا ايبيتيت وعندنا اتريبيو. واش معناتها ايبيتيت واش معناتها اتريبيو؟ في ليكزامان باغ اكزومبل نقول لكم غولافمون ان ادجيتيف ايبيتيت و ان ادجيتيف اتريبيو، تكون على بالكم حنا كاع الولاد على بالهم برك اللي كاين ادجيتيف بصح ما على بالوش بلي كاين زوج ايبيتيت اتريبيو. واش معنى نقصروا بالايبيتيت؟ يعني صفه مجاوره للموصوف كي فو دير ادجيتيف مجاوره كي فو تكون قدامها. اكزامبل باغ اكزومبل عندي ان جولي كليما، ما قلت لكم ان جولي كليما، شوفوا الصفه قدامها تاع الموصوف. ان جولي كليما راهي قدامها قدام الموصوف، صفه قدام الموصوف. انا قلت لكم الصفه هنا تاتي مع الموصوف يعني قدامها. هذا سان ادجيكتيف ايبيبيت. دوك نعطيكم شويه زيكزامبل تفهموا. maintenant un adjectif attribut الصفه تكون بعيده عن الموصوف، يعني بعيده ما تكونش قدامها. كيف كاين حاجه اللي تتفصل بهم. اكزامبل عندنا لو كليما اي جولي هو صفه، على بالنا كاع جولي هو الصفه هو الادجيكتيف. كيفاش الادجيكتيف هذا ما راهوش قدام تاع الموصوف دونك راهو بعيد عليه. شكون اللي نسيباريهم ان فيرب. دونك سي بور سا سي سا انا هذا الفيرب هذا اللي علاش نعيطيلو اتريبيو بليك راه اتريبيو يعني راهو بيناتهم، سي بور سا نعيطولو اتريبيو. دونك نعاود نقول الصفه عندنا زوج تاع نوعين، عندنا ادجيكتيف ايبيبيت عندنا ادجيكتيف اتريبيو. ادجيكتيف ايبيبيت قلنا يعني الصفه مجاوره للموصوف يعني تكون قدامها. اكزامبل ان جولي كليما قدامهم ما كانش حاجه ما تفصلهم. ان ادجيكتيف اتريبيو قلنا الصفة بعيدة عن الموصوف. ماذا تعني بعيدة عن الموصوف؟ سافوجير elle est loin. دونك اكزامبل عطيتكم اكزامبل قلت لكم لازم كاين حاجة تفصل بيناتهم. لو كليما جولي، شوفوا الموصوف وين راه، شوفوا الصفة وين راهي جولي. شكون اللي يفصل بيناتهم؟ لو اي اس تي. هذا الاي اس تي هو لو فيرب وهذا اللي نعيطولو ان اتريبيو. دونك كاين حاجة تفصل بيناتهم. هذا ما كاين ساهل ومهل الدرس تاع الصفه والادجيكتيف. دونك كاين ادجيكتيف ايبيبيت كاين ادجيكتيف اتريبيو. دوك نعطيكم شويه لي زيكزامبل نخدموهم اونصوم كوم سا فو تيغي une idée كيفاش vous distinguez entre un adjectif ايبيبيت و un adjectif attribut. شوفوا راني وجدت لكم قائمه تاع ليزون. عندنا جولي عندنا جولي فيلاج. كيفاش قلنا الصفه مجاوره للموصوف يعني ça joli visage c'est un adjectif épipite. نكتب هكذا برك يعني épipite. هذا c'est un adjectif épipite. j'ai deuxième phrase mon chat est mort. وراه l'adjectif البنات راهو mort. دونك الموصوف وراه mon chat. شكون راني وصفت لو شا دونك الصفه هي لو مور وصفت الموصوف هو لو شا. واش كاين يفصل بيناتهم؟ un EST qui est le verbe de être qui veut dire c'est un attribut donc c'est un adjectif attribut. نكتب برك هكذا باش تكون عندكم فهمتوا البنات. عندنا mon vélo est rouge. راني وصفت واش وصفت لو فيلو كي بلا كوزا تاعها روج كي l'adjectif
البنات كي l'adjectif. دونك لو فيلو هو مون فيلو هي الموصوف واللي يفصل بيناتهم هو لو فيرب دونك سي ان adjectif attribut. فهمتوا؟ Le temps devient orageux. واش وصفت الموصوف هو لو طون وصفته بالاوراجو كي ان adjectif. واش فصل بيناتهم un verbe devient donc c'est un verbe donc c'est un adjectif attribut. voilà. عندنا dernier nous sommes heureux. واش وصف حنايا هو nous c'est nous et heureux رانا heureux donc هذا c'est adjectif. وصف بيناتهم sont qui le verbe être donc هذا aussi c'est un adjectif attribut. نكمل البنات il semble sévère donc voilà من لحقنا البنات on a dit il semble sévère l'adjectif هو sévère الموصوف راهو قدام له il me semble donc c'est un adjectif épipite. voilà هذا هو الدرس تاع الصفه l'adjectif البنات ان شاء الله تكونوا استفدتوا شويه منه. je vous ai donné des exemples pour faire des captures des تحديدو دونك كوم سا ديروا لي كابتور وعلى القاعده وعلى فريمون كاين دروس سهله. حنا برك الناس اللي نكومبليكيو الحوايج وكامل دونك ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذايا وان شاء الله بروشين فوا ندير لكم دروس واحد اخرين كوم سا vous aurez pas des difficultés vous aurez vraiment des bonnes notes. هذا هو الحبيب. واذا حبيتوا نزيد لكم دي فيديو كتبوني في تحت في لي كومونتير وابوني لاشين تاعي وتفعلوا الجرس هكذا كيما حط فيديو يكليكيو هذاك الفوق نقول لكم بريك راني جبت فيديو راني درت لكم فيديو. البنات ان شاء الله نقول لكم بون كوراج بور لي زونفون اللي راهم يجيو ليزيكزام ان شاء الله هادو لي ليسون استفدتوا منهم. واذا حبيتوا كاش ليسون نديرها لكم قولوا لي جي سوي عليك لا دوك انا حبيت كونسونطري مع الفرونسي تو كي يكون عندي الوقت هكذا باك ندير لكم هادشي تاع لي تاع المات تاع العربي تو كوم سا كي يروحوا لي زيكزام تاع لا سيزيام يكونوا موجودين روحهم. نقول لكم سلام البنات على بروشين فيديو ان شاء الله. باي.